السلام عليكم، صباح خير، كي صبحتوا؟ المهم قلتوا لي دير لنا فيديو كيفاش نقطعوا للجهة المقابلة في هذه العربة هذه. نوري لكم كيفاش تشروا ال billet والترخيطه اللي تركبوا بها la carte وكاع التفاصيل. ريحوا معنا. ها راه وين غاديك، نروحوا نوري لكم كيفاش تشرو ال billet، نوري لكم كيفاش تشرو ال billet. هيا ونطلعوا فيه ونقطعوا للجهة المقابلة. صاي ريحوا معنا. كاين حتى l'ascenseur هنايا، هيا لا تبغي تطلع في l'ascenseur تطلع في l'ascenseur وتهود في الجهة المقابلة، تقعد الوقت اللي بغيت الفوقه. عندك هنايا تجي تشري ال billet، تبغي تطلع في l'ascenseur الفوقه، هنا تشري ال billet في كاين tienda هنايا حانوت، عندك من 10 ل8. صاي هنايا لا تبغي تشري billet وحدك، تبغي بالبيسكلات، تبغي بال moto، تبغي ب l'auto، تبغي ب la fourgonnette، كل وحده والسومه تاعها. دير هنايا الاخر الدراهم وتشري، ça y est ال billet يخرج لك هنا. voilà. المهم ولا عندك ترخيطه باريك، ها السياح، هذوك السياح يجوا من كل بقاع العالم. وكما قلت لكم كاين 3 في ال monde، كاين 3 في ال monde. هما الوطن راهم يقراو. بالنسبة للناس اللي يبغوا يقطعوا ب l'auto، دوك نطلعوا فيه حنايا. هاكتو واحد راه يدير الاخر، هو راه جاي. كي يوصل لهنايا هذا ال barrière يطلع، même هو فيه barrière تما عندها. شوف هاهي لهنايا moto، l'auto و bicyclette. اما للسياح خاوتي بارطاجيو دا الفيديو باش تاعهم الفائدة. دوك هنايا غادي نركب هنايا. اللي عنده ترخيطه باريك يركب فيها في البيس، في المترو، في كلش. هادو راهم يقارعوا هنايا. ها voilà، شري هنايا ال billet. ها ال touriste انا داخل، ها انا نطلع في الاخرى راهي خاوية. ها ولا جا، ها ولا جا. شوف نوري لكم كيفاش ينزلوا. هاك تشوف عندك هنايا feu rouge حتى ينزلوا هادوك باش يطلعوا هادو اللي راهم دايرين la chaîne هنايا. هايا ال barrière طلع. ها خاوي جات غير تاع الكورية و bicyclette و moto. وعندك تما لداخل يخلص عليك، هادي تخلص عليك. صاي هما الوضع دوك يطلعوا، نوريهم لكم كيفاش يطلعوا. ها كاين 3 في ال monde. شيباني هذا خطره طاح شيباني لداخل مسكين توفى. ها voilà عندك لداخل تحبس الموتور. هادي ديك يديهم. هاك تشوف الموتور طلع في الوسط. دوك انايا بهادي، دوك انا غير بالباريك ندخل، غير بالباريك هادي نفوتها هنايا ونفوت normal. هاهي هادي تخلص عليك. voilà ها ولا محلول، تخلص عليك 50 سنتيم، 50 سنتيم تقطع حتى الجهة المقابلة. ها voilà يا روعة. راك تشوف هنايا في هذه العربة هي تخلص عليهم. وإلا عندك تاني هذه تفوتها لك في الماشينه. أبدأ يخرج شهر من بعده. يا درا شو قاضبينها غير les câbles. Anda, pues es un perrito ahí. Oye, nadie le dijo nada. Chaval joven era. Una de sus parejas me parecía, ¿eh? Pago mi billete. O yo nunca pago. Quintanillos, así. O quintanillos. Espera, Aló. Sí. في الجهة المقابلة ثاني هنايا راه كاين الوضع قارعو باش يقطعوا الجهة الزوجة. يا درا التقدم والازدهار. هاي l'ascenseur طالعه. شوف هيا، الى عجبك الفيديو j'aime و partager بين حبابك. ربي يحفظكم والسلام عليكم.